premier chapitre قلنا غنشوفوا la théorie du producteur. هنا غنشوفوا نديروا هذا le rapprochement entre le comportement du consommateur et du producteur. هنا بالنسبه للكونسوماتور déjà la théorie du consommateur déjà شفناها في اس 1. قلنا ان l'objectif ديال الكونسوماتور هو maximiser la satisfaction déjà شفنا la satisfaction etc. وبالنسبه للكونسوماتور هو ياشيت دي بيان اكس ايغري يعني كيشري دي بيان اكس ايغري باش ماكسيميزي بها بهم لا ساتيسفاكسيون ديالو. دونك و بيان سور راه الكونسوماتور عنده دي كونتران ديالو يعني دي كونتران بيجيتير يعني فلوس. On passe maintenant au producteur. هنا l'objectif ديال البرودكتور هو ماكسيميزي لا برودكسيون. غنشوفوا مازال حيت لو برودكتور عنده d'autres objectifs من غير الماكسيميزاسيون ديال لا برودكسيون غنشوفوهم ان شاء الله من بعد. هنا بالنسبه للبرودكتور هنا il achète des facteurs de production. des facteurs de production حتى هما غنشوفوهم من بعد يعني هادوك العوامل ديال لا برودكسيون اللي كيمكن من خلالهم انا البرودكتور ينتج واحد السلعه ولا واحد السيرفيس معين. وبيان سور كوم لو كونسوماتور يعني حتى البرودكتور عنده دي كونتران ديالو. وبالنسبه لي كونتران ديال البرودكتور هما دي كونتران ديكو دو فاكتور دو برودكسيون يعني التكلفه ديال الانتاج يعني بشحال مثلا غينتج واحد الطوموبيل غينتج واحد السياره غينتج واحد اي حاجه واحد البرودوي معين يعني التكلفه يعني شحال خسر على داك البرودكت اكسيتيرا. نشوف هادشي من بعد ديتاي. نباس هنا نستمروا في لي زوبجيكتيف ديال البرودكتور. هنا قلنا قبيله ان لي ديسيزيون ديال البرودكتور راسيون سون سوبوزي موتيفي با لوبجيكتيف دو ماكسيميزاسيون دو بروفيت. يعني حيت قلت قبيله ان لوبجيكتيف ديال البرودكتور هنا ماكسيميز لا برودكسيون، ولكن راه هاد لا ماكسيميزاسيون لا برودكسيون مرتبطه بان البرودكتور يماكسيميزي البروفي ديالو. يعني علاش كاع كيماكسيميزي لا برودكسيون باش انه يماكسيميزي البروفي. Donc le profit شنو هو le profit est la différence entre les recettes qu'on obtient à la ferme en vendant sa production et les coûts de la mise en œuvre de sa production. يعني شنو هو البروفي هو لا ديفيرونس الفرق ما بين الغوسيت يعني داكشي اللي دخل المداخل ناقص داكشي اللي خسر البرودكتور باش انه ينتج ديك السلعه معينه. داكور مزيان حد هنا راه متفقين كامل. Donc les économistes considèrent que le producteur poursuit un autre objectif de minimisation des coûts de production qu'il supporte. يعني هنا les économistes زادوا واحد الحاجه اخرى عندنا قالوا ان البرودكتور ماشي لوبجيكتيف دائما انه يماكسيميزي لو بروفي مي خص ضروري انه يمينيميزي دي كو دو برودكسيون كي سيبورت. حيت هنا باش نفهمو اكثر نعطيو واحد ليكزامبل. هنا مثلا ملي كيكون عندي الكو فيكس مثلا عند البرودكتور مثلا الكو فيكس عنده مثلا واحد الصون يعني ما خاصوش يفوتها. يعني في هذه الحاله شنو خاصو يدير البرودكتور خاصو يماكسيميزي لا برودكسيون حيت عنده الكو فيكس. هذاك الكو فيكس خص يخرج منه اكبر كميه ممكنه. مثلا عنده مثلا واحد 100 درهم مثلا هذيك 100 درهم ينتج بها اكبر يعني كونتيتي معينه. داكور نفس الشيء ناخذ العكس. مثلا عندنا لا برودكسيون لا كونتيتي برودوي فيكس. مثلا طلبوا ليه واحد البرودكت واحد لونتربريز مثلا كتنتج مثلا ناخذ الاكزامبل ديال المخبزه جات واحد الكوموند مثلا من الخبزه. دونك يعني لا كونتيتي راه فيكس. يعني لوبجيكتيف ديال البرودكتور في هذه الحاله يعني خاصو يمينيميزي لي كو. يعني هذيك 100 خبزه ينتجها باقل تكلفه ممكنه. جيسبر انكم فهمتوا. دونك اون باس هنا en réalité واحد الملاحظه en réalité les objectifs les entreprises ne se limitent pas à la maximisation de profit et à la minimisation du coût. يعني هنا راه كاينين d'autres objectifs ماشي les objectifs ديال البرودكتور منحصرين ولا se limite فقط la maximisation ديال البروفي و minimisation ديال لو كو. كاين d'autres objectifs ديال ان l'entreprise مثلا كتبغي انها دير مثلا السمعه ديالها تكون مزيانه انها تكون ديال لي زاكسيون ديالها يكونوا مزيانين ولا لي زانتيغي ديال البي دي جي ديالها اكسيتيرا اكسيتيرا. هنا اون باس باش نشوفوا لي ديسيزيون اي لي كونتران ديال البرودكسيون. هما لي ديسيزيون القرارات ولي كونتران العوائق اللي كيلقاهم البرودكتور. مزيان قلنا هنا لا تيوري ميكرو ايكونوميك de comportement de producteur s'intéresse à l'analyse des décisions qui portent sur la production des biens et services. يعني هنا
لي ديسيزيون ديال البرودكتور راه مرتبطين بواحد 3 ديال الاسئله اللي غنشوفوهم 3 كيسيون. كومون برودوير، كيفاش كنبرودوي اكيل باردون افيك كيل تكنيك، اش من تكنيك غنخدمو، اي كيل كونتيتي دو بيان برودوي، شحال هي لا كونتيتي اللي غنبرودويوها. داكور، هنا ندوزو لي ديسيزيون. هما القرارات ديال البرودكتور سون سومي ا دي نومبروز كونترات، يعني القرارات ديال البرودكتور ماشي يعني ما خاص يعني ماشي غير انه بريز بوكو دي ديسيزيون غير هكا، يعني ضروري كيكونوا دي كونترات. و بارمي لي كونترات ديال البرودكتور عندنا لي كونترات لي au prix du marché. يعني le prix du marché, si les marchés sont en concurrence parfaite, l'entreprise ne peut choisir le prix du bien à produire ou les coûts des ressources qu'il utilise. Tous les prix sont détectés par le marché. يعني عندنا le contrat ديال البري، يعني واخا مثلا البرودكتور غينتج واحد السلعه معينه وديها السوق، يعني ماشي كيبيع بداك الثمن اللي بغا هو، يعني كاين التأثير ديال ديال المارشي، يعني المارشي هو اللي كيفرض عليك انك دير الثمن ديال المارشي على حساب لا كونكورونس اكسيتيرا. دونك هنا كاين الكونترات الثانيه هي لي كونترات تكنولوجي دو برودكسيون pour fabriquer un bien ou un service. L'entreprise est limitée par la technologie et les quantités de ressources. مثلا facteur de production اللي غنشوفوهم من بعد كيشوازي pour un niveau de production il s'agit toujours la quantité de ressources qui minimise les coûts. يعني هنا عندنا الكونترات ديال لا تكنولوجي دو برودكسيون، يعني الفاكتور دو برودكسيون اللي غيشريهم، يعني دوك المواد الاوليه باش يصايبهم اكسيتيرا. يعني هاد لا تكنيك دو برودكسيون ولا لي كونترات تكنولوجيك حتى هي كتعتمد على عائق ديال لي ديسيزيون ديال البرودكتور. هنا maintenant ندوزو لونتربريز. l'entreprise ولا لو برودكتور ولا الماركه سميو انتربرونور. هنا غنديرو واحد الريبريزونطاسيون ديال l'entreprise. فوالا هنا l'entreprise هنا دي فاكتور دو برودكسيون كنسميوهم انبوت. هنا تي ترافاي كابيتال، يعني كنجيبو هاد لي فاكتور دو برودكسيون كندخلوهم l'entreprise كندير لهم ترانسفورماسيون، من بعد كنخرجوا سكون ابي لي بيان سيرفيس ولا كيتسمى لي اوتبوت. دونك باش نفهموا اكثر اول حاجه خصنا نشوفوا شنو هو هذا البرودكتور. داكور، دونك لو برودكتور اي لاجون ايكونوميك كي ترانسفورم دي فاكتور دو برودكسيون اللي كنسميو انبوت اون برودوي سورتون اللي كنسميو اوتبوت سولون اون فونكسيون دو برودكسيون. يعني هذا البرودكتور شنو هو؟ هذا لاجون ايكونوميك اللي كيحول لنا هاد لي فاكتور دو برودكسيون دي برودوي فيني ولا دي برودوي سورتون selon une fonction de production. غنشوفوا شنو هي la fonction de production par la suite. هنا لي زانبوت هما لا مان دور، ماتير بروميير، لو كابيتال فينانسيير اي فيزيك، هادو هما لي فاكتور دو برودكسيون. Donc l'output peut être un bien, service final destiné à la consommation des ménages ou bien service destiné aux entreprises pour être à son tour intégré dans un processus de production. يعني هاد l'output ممكن يكون bien سيرفيس ديستينا على كونسوماسيون فينال. مثلا جات واحد البيمو، مثلا انتربريز انتاج ديال البيمو، يعني هذاك ديستينا على كونسوماسيون فينال. ولا مثلا كتنتج واحد البرودوي معين ديستيني او زونتربريز، كتنتج واحد المنتج معين اللي هو كيكون باغمي لي كومبوزون ديال واحد البرودوي اخر، يعني كتبيعو لشركه اخرى. داكور،